الغاليين، شلونكم؟ شلون صحة؟ رمضان كريم عليكم، ان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامة والخير، وان شاء الله يتقبل صيامكم، وان شاء الله صياما مقبولا وافطار شهي ان شاء الله. طبعا اليوم ان شاء الله عندنا بداية المسابقة الرمضانية الجديدة ان شاء الله، اللي هي بعنوان مسابقة رمضان يجمعنا الجزء الثاني، او مسابقة رمضان جديدة رمضان اجمعنا بحلة جديدة. لحظة. فقبل بداية الحلقة خلونا نصلي على أشرف الخلق سيدنا محمد بمناسبة حلول شهر رمضان المبارك، بمعنى استقبال شهر رمضان المبارك بالصلاة على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. خلونا نبلش. طبعا هذه الحلقة تأخرت، بس احنا حتى نكون يعني شوي محضرين الوضعية كاملة حتى قبل نشترك ان شاء الله بالمسابقة. شنو نشترك؟ انتم اللي تشتركون ان شاء الله بالمسابقة. وهالمسابقة اللي متابعيني قبل يعرفوها، انه تكتب جواب مال سؤال، اسمك وبلدك، ومثلا اسمك الثلاثي وبلدك والجواب. ثلاث شغلات: اسمك وبلدك والجواب او منطقتك، يعني مثلا اذا انت من العراق والجواب مالتك اذا كان صحيح. وهاي بالاخير راح تكون بها جوائز ان شاء الله. فانت اكتب اسمك واكتب الجواب، وحتى لو 20 واحد يجاوبون جواب صحيح انا احطهم كلهم بالقرعه، وبالاخير ان شاء الله ثالث يوم العيد راح نختار الفائز الاول ان شاء الله، نختار المتسابق الاول ان شاء الله بحيل الله. وطبعا شوفوا هاي القعدات عربية ان شاء الله، نحط هنا ان شاء الله، وهاي واحدة نحطها حتى ما نتعب. فان شاء الله اليوم عندنا مسابقة رمضان يجمعنا، الحلقة الاولى والسؤال الاول ان شاء الله راح نبلش فيه اليوم. وطبعا حضرنا ديكور، ونسيت الفحمه راح تطفى. خلينا نحط لكم البخور. الله ايش بخور! يوه، هذا مال عام، وين اللي يتابعونا قبل يتذكرون. نحط، وهاي الفحمه كملتها. شوفوا شباب، راح تطفى والله العظيم. مال بعد ما مال حكيم هاي. الله يوقع، الله قام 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 قام. okay، شوف شوف قبت الريح. فالقبضة راح تقوم تطلع الدخان ان شاء الله. شوف الريحة وين، خلينا نشوف. الله شنو الريحة، فول. وايضا حضرنا عصير مالته ان شاء الله. والله العظيم فول والشبس، شبس ابو الهجرة فول والله العظيم. وايضا ما ننسى احنا رحنا لها. اعزل ايش حاط هنا، كيكة والله العظيم فول. فاليوم ان شاء الله عندنا مسابقة رمضان يجمعنا. وطبعا سولفوا لي شنو كان المسلسل وياكم، وشلون رمضان وياكم، الصيام شلونه، سولفوا لي يعني شباب انتم كل شيء يصير وياكم سولفوا لنا بالتعليقات. رمضان شلونه وياكم، الصيام. طبعا والله العظيم صار لي يومين من رمضان، الصيام الحمد لله والشكر يخبر، وما حسيت والله العظيم ابد ما حسيت، والحمد لله والشكر. الله يصبرنا ان شاء الله على الصيام، واحنا يعني ما نحس بتعب والله العظيم، حتى جوع لا جوع ولا عطش بهاي اليومين راح، بس اليوم شوي ولا عطش تيجي نقطة ووذن وكمل، انا ما ادري والله العظيم، بس الحمد لله بطلنا. ما شاء الله الوقت يمضي بسرعة، اللهم صل على محمد. غمض فتح يجي العيد، فان شاء الله رمضان كريم عليكم وينعاد عليكم بالصحة والسلامة. وخلونا نبلش ونقول لكم السؤال، ونفس ما قلت لكم تكتبون لنا الجواب، وهاي هي الحلقة الاولى من مسابقة رمضان يجمعنا. تكتب الجواب وراح نرد عليكم ان شاء الله، والاجابة الصحيحة راح احطها بالقرعة ان شاء الله. راح نسوي علبة وكامله بها كل الاسماء، حتى لو بالفيديو يجاوبون 20 سؤال كلهم صحيحات، 20 جواب كلهم صحيحات راح نختارهم ان شاء الله. تكتب جوابك واسمك وبلدك وتدخلوا المسابقة، ان شاء الله رمضان كريم عليكم. وطبعا يا شباب خلونا نقول لكم السؤال الاول من المسابقة. طبعا السؤال راح يكون سهل، هذا سهل 100%، لانه يعني سؤال ديني. هذا اول سؤال، لانه اول شيء خلينا شوي نعطيكم بعدين نبدا بالصعوبه. طبعا السؤال هو: ما هو خير خلق الله وافضل خلق الله بعد سيدنا محمد؟ يعني من هو افضل؟ افضل بشر على هاي الوجهة الكره الارضية بعد النبي محمد، لان النبي محمد هو خاتم الانبياء وهو افضل مخلوق خلق رب العالمين، فيجي من بعده انسان، فمن هذا الانسان يكون يقولون عليه ما هو خير خلق الله بعد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على محمد وال محمد. وطبعا السؤال سهل جدا وما يحتاج له توضيح، يعني هذا السؤال يعني ما احتاج والله، يعني لانه ليش سالتكم هذا السؤال؟ لانه اول يوم ثاني يوم رمضان، وهذا الشيء اللي سالتكم اياه يخص رمضان هم ان شاء الله، وسالتكم هذا السؤال السهل لانه بداية المسابقه، وبعدين ان شاء الله حتصير صعبة. وحتى نعم. زين شغلة الواحد. ما يشتم الريحة مال البخور، الله. شنو هذا؟ بعد شغلة خلاص. فرمضان كريم عليكم اصدقائي الحلوين، وهذه كانت حلقتنا الاولى من مسابقة رمضان يتبعنا. وان شاء الله احنا مستمرين بالحلقات مال المسلسل الغامض. اكتبوا لنا رايكم بالمسلسل، وايضا اللي سالتكم اياه جاوبوا بالتعليقات، وان شاء الله الجواب الصحيح ما راح ينظر اي واحد ان شاء الله، وبالاخير نختار ثلاث متسابقين او اثنين ان شاء الله. ف okay، هذه كانت نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. رمضان كريم عليكم ان شاء الله، كل عام وانتم بالف خير، وكان معكم الاسطورة ابو علاوي ذهب. سلام. من سنة لسنة احنا منتظرين بداية نور من هلال البيت.